بونسوار. اليوم فيديو جديد كمان رح نعملكم اليوم مزيل عرق طبيعي من المسك. بس قبل ما بلش الفيديو بليز ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وشير وتفعلوا الجرس ليوصلكم كل شي جديد عم نعمله. وهلا بدنا نبتدي بالمكونات لمزيل العرق الطبيعي. انا بحاجة ل شمع النحل، بكون هيك قوالب بينشرى من عند العطار او من المنحل اللي بيكون ببيع العسل، فهيدا بيتوفر عندهم كمان، او بمحلات ببيعوا عسل يعني. اوكي، بحاجة كمان ل مكعب مسك، انا بجيبه من عبد الصمد القرشي، فيكن انتو تجيبوهم من عند العطار عادي يعني، كمان بيمشي حاله. بحاجة كمان ل زيت لوز، زيت لافندر، هيدا الزيت هو زيت عادي، زيت اللافندر هيدا زيت عادي منه زيت عطري. انا بحاجة كمان لزيت عطري لافندر، هلا بقلكن بخبركن ليه استعملنا هيدا. وانا رح شوي من الاوركيديه او الاوركيد، كانت ضايعة عندي لقيتها ما كنت بدي احط منها، بس هلا انا عم فتش على شغلة لقيتها، دايما بتضيع ما بعرف ليه. اوكي، وبس هيدولي. يلا خلينا نبلش. هلا اول شي بدي ولع الشمعة. انا رح اعملهم اليوم على شمعة هيك ناعمة خفيفة، انتو فيكم تعملوهم على حمام مي سخنة او حمام مريم، بس انا لانه الشمعة كتير بتكون هيك هيدي شو بيقولوا لها، الفليم شو بيقولوا لها، المهم بتكون كتير ناعمة فما بتأثر لي على المكونات ابدا. بدي اول شي ابتدي بدي احط ملعقتين شمع نحل، انا برشتهم مثل ما شايفين بمبرشة كتير ناعمة. بدي احط ملعقتين كبار او ما يعادل 6 جرامات، لانه في منهم بيكتروا كتير بالملعقة فبينتزع معهم، فانا على الخبرة دايما انه بستعمل وبعمل هيك فصرت بعرف. اوكي، ملعقتين بدي احط ليك دغري دابوا، لاحظتوا؟ بس حشيلهم هلا اول شي قبل ما يدوبوا عندي. بدي احط المكونات لانه الثاني معه. بدي احط ملعقتين شمع النحل، ملعقتين كبار او ما يعادل 6 جرامات. اوكي، رح جيب ملعقة تانية لانه هيدي خلص. هلا رجعت لكم مثل ما شفتوا حطينا هون ملعقتين شمع النحل او ما يعادل 6 جرامات من شمع النحل. بدي احط فوق منهم 10 ملاعق زيت لوز حلو. وحدة، اثنين، هلا رح احطهم على الشمعة. ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 9، وهيدي 10. اوكي، وبدي احط فوق منهم، لحظة عم ظبط الكاميرا، بس بدي احط فوق منهم ملعقة كبيرة زيت اللافندر العادي، مش المركز يعني الاسنشال اويل يعني زيت العطري، هيدا زيت عادي. بدي احط ملعقة منه كبيرة. ليه حطينا زيت اللافندر؟ هلا زيت اللافندر فوق فوائده للبشرة وقد بيرطب وهيك، بيعتبر انه مادة حافظة كمان للمنتج. بدي احكيكم شوي عن الزيوت الطبيعية اللي هي بتكون كمان فينا نستعملها كمادة حافظة. عنا زيت القرنفل، وزيت اللافندر، وزيت شجرة الشاي. هيدول فيكم تحطوهم بالمنتجات تبعولكم. اذا عم تعملوا منتج بدكم تسوقوه، فيكم تستعملوا هيدول الزيوت مع الفيتامين اي اكيد،
كمادة حافظة، يعني بتحطوا يا اما فيتامين اي او زيت اللافندر او زيت القرنفل او زيت شجرة الشاي. انا عندي اياهم كلهم صراحة. هيدا زيت القرنفل هيك بيكون، هيدا لونه، واكيد هيدا زيت اللافندر العادي، وعندي زيت شجرة الشاي بس لحظة لفرجيكم اياه هلا بجيبه. وهيدا زيت شجرة الشاي مثل ما شفتوا. هيدول الثلاث زيوت يعتبروا مادة حافظة طبيعية. اوكي، مع اكيد الفيتامين اي. هلا انا حطيت ملعقة من زيت اللافندر اللي بيعتبر انه مادة حافظة. واذا انتو في منتج ما بده زيت هالقد، يعني ما بيعوز زيت هالقد، مثلا مع الصابون او اي شيء. هلا الصابون عادة الكولد بروسيس اللي هو الصابون على الطريقة الباردة ما بينحط له مواد حافظة ابدا، لانه هيدا النوع من الصابون مكون من الزيوت ومكون من صودا كاوية، يعني هي اللي بتكون الهيدروكسيد الصوديوم، فما بينحط له ابدا ماده حافظه. بس اذا كنتوا عم تعملوا صابون زايدين له مي اكيد بده ينحط له الماده الحافظه، لانه المي اذا ما نحط لها فيتامين اي او نحط لها زيت شجره الشاي ولا القرنفل ولا اللافندر، ممكن الصابونه بعد وقت تعفن، يعني بتضاين يمكن شهر او شهر ونص، بعدين خلص بتبطل صالحه للاستعمال. بس اذا زدنا لها اكيد 10 قطرات او 15 قطره من هدول الزيوت بتضاين، بتصير اكثر مده اطول يعني. هلا ونحن ناطرين شمع النحل مع الزيوت انه يذوبوا معنا، بدي حط ابرش هيدا نص مكعب المسك. هذا امبارح استعملناه للصابونه. هيدا بدي اخذ منه بس ملعقه صغيره، ما بدي اكثر من هيك، لانه المسك، مكعب المسك هو العنصر الاساسي اللي بيزيل العرق، اللي بيروح ريحه العرق بخليها فتره طويله، يعني تقريبا 24 او 48 ساعه بتحسوا نظافه، يعني ما في ريحه ابدا. فانا بدي منه ملعقه صغيره، بعتقد صاروا بكفوا. واكيد لازم تبرشوه بمبرشه ناعمه كتير مثل هيدي، مثل ما شايفين. هلا رح نحطهم مع شمع النحل والزيت ليذوبوا مع بعضهم. هلا بدي اخذ ملعقه صغيره من مكعب المسك مثل ما شفتوا، 5 ml، وحطها معهم. هلا في شغله هون، نحن حطينا زيت اللافندر العادي، بنقدر نحطه مع المكونات ويسخن معهم عادي، يعني طبيعي. بس ما فينا نحط الزيت العطري ونسخنه على النار، يعني هيدا الزيت العطري اللي بدي احطه بعدين هو والأوركيديه، هيدول ما في احطهم واعملهم هيك على النار او اعملهم بحمام مريم. ليه؟ لانه زيت العطري هو زيت طيار، يعني مجرد ما تحطوه انتو بقلب الزيت هون وتسخنوه وهيدا بيتبخر كل شيء، يعني الزيت بيتبخر بطير، ما اسمه زيت طيار، بطير الزيت وما بيعود في ريحة ابدا. فاكيد بس تنخلص نعملهم حمام مريم، او اذا بدنا نعملهم على شمعة مثل ما انا عم بعمل. ليكوا قد ايه النار هادية، فمشان هيك عم ياخدوا وقت. وهيدي الكاسرول عالية عن الشمعة، يعني شفتوا قد ايه عم ياخدوا وقت. انا معلي، انا بدي هيك مش مشكلة يعني. فبس لنخلص هيدي العملية كلياتها ونتركه شوي، تقريبا شي 5 دقايق او 3 دقايق. 3 دقايق منيح، يبرد شوي الزيت ويرتاح. لا يعني ما بدي يكون في بطالع بخار منه. بنقدر نزيد الزيوت العطرية تضلها محافظة على ريحتها بقلب المنتج. اوكي، هلا بس ليذوبوا هيدول كلهم بدي زد لون المايكا. انا حابه احط لهم لون مايكا اليوم، بدي احط لهم هيدا اللون. هيدا من الالوان المفضله عندي صراحه، كتير بحبه، كتير بحب هاللون. هاي يعني انا كل مشتقات الاخضر بحبها، الزيتي الاخضر، البيستاش، يعني كل الالوان اللي فيها اخضر. فبس لا يخلصوا ويذوبوا على الاخير بدي ضيف لون المايكا والزيت العطري. شفتوا يعني بس بدهم بعد شوي صغيره بيخلصوا. يلا هلا برجع لكم.
هلا مثل ما شفتوا ديبوا الزيوت عندي مع مكعب المسك، مثل ما عرفنا حطينا ملعقة صغيرة. بدي اخبركم بس شغلة عن الزيت هيدا اللي استعملناه، زيت اللافندر اللي قلنا انه هيدا بيستعمل كمادة حافظة طبيعية. هيدي بيستعملوه كمان كمانع تزنخ، يعني انتو اذا بدكم تخلطوا زيوت مع بعضها تعملوا للشعر او للبشرة، فيكم تحطوا كمان كم نقطة زيت لافندر او زيت شجرة الشاي او زيت القرنفل. كمان هيدا بيمنع التزنخ الزيوت، لانه الزيوت مثل ما بتعرفوا اذا ضلت فتره طويله بتصير ريحتها ما حلوه، يعني بتبطل الزيوت ريحتها الطبيعيه، بصير في هيك ريحه بيقولوا لها تزنخيه او شيء هيك. فهدول الزيوت لازم تحطوهم اكيد. ونحن مره ان شاء الله بفيديو جديد رح نعمل زيوت ورح استعمل لكم هدول الزيوت الطبيعيه اللي بنستعملها كماده حافظه. هلا خلص مثل ما شفتوا ديبوا عندي. بدي احط هلا المايكا، ان شاء الله يطلع لونه حلو. بدي طفي اول شي الشمعة، هلا رح احط المايكا وانطر شوي ل3 دقايق ليبرد شوي. برجع بدي اضيف الشغلات الثانيه لنشوف كيف حيطلع هيدا لون المايكا. مثل ما بتعرفوا مثل ما بتعرفوا انه شمع النحل لونه اصفر، فحطينا هيدا اللون نحنا. هلا ما تنغشوا باللون، هلا دغري كل شيء بيتغير بس ليبرد. ليك شو حلو طلع، عن جد كتير حلو طلع. بس لنشوف شو حيصير بعدين باللون. هديك المرة بتعرفوا في شغلة حطيت لون الأزرق مع شمع النحل الأصفر طلع أخضر. ما هو بتعرفوا هاللونين لما ينخلطوا بيطلع أخضر، بس يعني ما هو اللون اللي حطيته أبدا. أوكي هلا حانطرهم 3 دقايق ليبردوا شوي صغيرة، بس أكيد من دون ما يجمدوا. ورح نضيف الزيوت العطرية. وهلا من بعد ما نطرت عليه 3 دقايق بالضبط بطل يطلع هيك بخار. هيدا بيعني انه الزيت دفي عندي، بطل سخن كتير، صار دافي يعني، بس ما انه عم يغلي. اوكي وبدي احط هلا الزيوت العطريه. هلا انا لما كانوا على الشمعه ما غليوا معي، يعني دابت كل المكونات وما في غليان ابدا. ما تخلوا الزيوت مع مكعب المسك يغلوا، انا بدي سخنهم تسخين ليدوبوا. اوكي رح احط هلا زيت اللافندر او زيت الخزامه، بدي احط منه شي 10 نقط. بدي احط كمان مع اللافندر الاوركيدي. انتو تخيلوا هالخلطه اوركيدي ولافندر ومسك، شو بتتخيلوا الريحه؟ اكتبوا لي بالكومنت، انتو اكتبوا بعد مع انكم بتعقدوا الكومنتس عن جد اللي بتحطوها بتجننوا. ححط الاوركيدي. لو بتشوف الاوركيدي زيت العطري الاوركيدي شو حلو. هيك بتكون الخلطة السحرية تبعيتنا جهزت عنا. هلا بدنا نفضيها بمرتبين، اكيد المرتبين نضيفه معقم. هيدا منتج فيكم تسوقوه كتير حلو. والحلو انه تعملوا كمية فيكم تعرفوا قد ايه فيكم تحطوا بالمرتبين. يعني انتوا عم تحطوا ملعقتين شمع نحل مثلا 11 ملعقه زيت، خلص بتعملوها لكل المراتبين مشان ما يطلع مرتبين اكثر من مرتبه. اوكي هلا بدنا نتركه تقريبا شي ساعه بده ليبرد، وبنرجع ان شاء الله فرجيكم اياه بالشكل النهائي. بس ليكوا شو عم يعمل. ما بدي هلا ما في احمله لحظه، لا بدي احمله لحظه. شفتوا شو عامل هيك مثل دويرات بالنص؟ تخيلوا قد ايه حلو. هلا ببين بس ليبرد. يلا برجع بشوفكم، انطروني ما تروحوا وهلا صار جاهز معنا، بعد بده شوي لينشف، بس حبيت فرجيكم كيف صار بهيدا الشكل. فيكم انتو ما تحطوا مكعب المسك، فيكم تستغنوا عنه. بنحط بس
البيزواكس مع الزيوت، ومع اكيد الاسنشال اويلز، الزيوت العطريه كتير مهمه كمان، فيكم تستعملوه كمان كمزيل عرق. بس نحن حطينا مكعب المسك لانه كمان بصير مزيل عرق مركز اكثر. بتستعملوه اكيد بتحطوا شوي على الايد وبتمسحوا تحت الباط. لازم يكون الباط اكيد نظيف، يعني عاملين شاور او مغسلين كتير منيح قبل ما ينحط هيدا المنتج، يعني هيدا مزيل العرق. وبس هيك، ان شاء الله تكون حبيتوا الفيديو، ان شاء الله تجربوه وتجربوه على حالكم يعني. وهيدا مثل ما قلت لكم منتج تسويقي بامتياز، ما داخله اي شيء مي. هذا فينا نسوقه، ومنتج بضاين كتير، يعني ما بيخرب بسرعة، ما بينتزع يعني. ريحته كتير حلوة مثل ما شفتوا. وبس هيك يلا هلا بنفرجيكم اياه بالشكل النهائي. وهيدا شكله النهائي، ليكوا اللمعة شو حلوة فيه. بتمنى تجربوه وتقولوا لي رأيكم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وما تنسوا تعملوا بليز لايك وسبسكرايب وشير تيوصلكم كل شي جديد. ميرسي.